يقنع المراقبين العرب على أنهم يؤدون واجبهم كما ينبغي ويكسب تعاطفهم. وجدت نفسي أنني سأصبح شبيحا يوما ما، فلذلك أعلنت انسحابي. طيب، ما هي مشاهداتك؟ ما هي تلك المواقف التي دفعتك إلى الانسحاب؟ أهم الموقف هي المشاعر الإنسانية. فقد أنا عشت فترة أكثر من 15 يوم في حمص، دخلت باب عمر، دخلت الخالدية، دخلت السلطانية، دخلت حي باب السباع، دخلت كل هذه المناطق. رأيت مشاهد يندى لها الجبين، رأيت جثثا مفحمة تعرضت للتعذيب، مسلوخة الجلد، أطفال قتلوا. بين الحينة واللحظة نقف على شخص يتم قنصه. كل هذه المظاهر رأيتها بأم عيني. لا أستطيع أن أتخلص من إنسانيتي في مثل هذه المواقف، أو أدعي الاستقلالية والحيادية في مثل هذه المواقف. وجدت نفسي أنني أقف على مأساة إنسانية حقيقية لا يمكن أبدا أن يكون أي إنسان فيه أدنى ضمير إنساني أن يواصل. ولكن أستاذ، ما كنا نسمعه على لسان رئيس البعثة كان شيء مختلف تماما، يقول أن الأمور لن تكن بهذا السوء الذي تصفه الآن. أعتقد على أن رئيس البعثة يريد أن يمسك العصا من الوسط حتى لا يغضب السلطة ولا يغضب أي طرف آخر. يريد أن يستعمل مثل هذه الألفاظ من أجل أن لا يغضب هذه الأطراف، لأنه دائما يحفز على أن لا نتكلم للإعلام حتى لا نقول كلمة تغضب جهة معينة ما وتقف في طريق عملنا. ولكن الواقع مأساوي، وحمص التي عاينتها وعشت فيها لفترة هي يجب أن تعلن على أن باب عمر وهذه المناطق أنها مناطق منكوبة بمعنى الكلمة. فالبيوت مهدمة تعرضت للقصف بالأسلحة الثقيلة، وكل علامات أدلة الأسلحة الثقيلة موجودة وعيناها. تقرير بعثة المراقبين الذي رفع للجامعة العربية أشار إلى نقطتين أساسيتين، أنه قال أن الأسلحة أو المعدات الثقيلة سحبت من المدن، وأيضا هناك نقطة أخرى قال اعترف بوجود تهريب السلاح إلى داخل سوريا. والله أنا شخصيا لم أقف على أي دليل يثبت تهريب السلاح. كل هذا الكلام نتلقاه من طرف المحافظين والمسؤولين الموجودين في السلطة، ولذلك أي شيء يأتي من طرف السلطة أو أي شيء لا أقف عليه رأي العين، لا أعتد به. أنت زرت معتقلات؟ نعم، زرت أمن السياسي، ووجدت أناس في حال يرثى لها بمعنى الكلمة، في حالة مأساوية، يتعرضون إلى التعذيب، يتعرضون إلى تجويع منظم، يأكلون إلا وجبة خفيفة في اليوم الواحد، رغم أن يتم الأشخاص الذين تعرضوا في صورة سيئة للغاية يتم تهريبهم إلى مناطق أخرى لا تسمح مثل مناطق عسكرية أو مؤسسات لا نعرف عنها شيئا. لكن الأشخاص الذين استطعنا أن نتكلم معهم، برغم أنه تم زج عسكريين أو ضباط مخابرات على أساس أنهم مساجين. كيف عرفتم ذلك؟ يعني على أي أساس؟ أنا لدي تجربة في السجون، وأول شيء أن شخص لما يعيش في مكان ما رائحته دائما تكون طبقا للرائحة الموجودة في تلك الغرفة. أنا شممت رائحة أشخاص فيهم عليهم حتى عطور نساء، فمن أين أتتهم مثل هذه العطور؟ لكن أثناء وجودكم سمعنا عن الإفراج عن معتقلين، ويعني كانت هناك بوادر إيجابية، حديث يعني من هذا النوع، كيف يفسر؟ هذه مسرحية يقوم بها النظام، حيث قبل ما يعلن عن إطلاق سراح المساجين يتم اختطاف الناس من الشوارع بصفة عشوائية، ويتركون في السجن لمدة 4 أو 5 أيام في وضع مأساوي حتى يسوء حالهم، وبعد ذلك يتم استدعاؤنا لحضور هذه المسرحية على أساس أنه تم الإفراج عن المساجين. أما الأشخاص الحقيقيين الذين طالبنا بهم بناء على قوائم أعطيت لنا من طرف المعارضة، فلم يتم الإفراج على أي شخص. فقد أفرج على 3 شبان مقابل يعني عملية تبادل مبادلة، وأفرج على 2 مقابل سحب حاجز عسكري. أنا كنت في حمص لم يتم سحب أي آلية عسكرية إلا آليات عسكرية كانت محاصرة من طرف الجيش الحر. رأى النظام أن مصلحته هو سحبها لأنهم كانوا سيموتون، ووقفت في وسط هذه الثكنة، هذه الوحدة، وقفت على جثث لعسكريين تم إعدامهم لأنه أثار الرصاص جاء من الخلف، وأكدت كثير من الشواهد على أن تم إعدامهم لأنهم كانوا أرادوا الفرار من أجل الانشقاق. سيد أنور، يعني هناك اعترافات، أولا هذه أول مرة تقوم بها الجامعة العربية بمثل هذه المهمة في دولة عربية. هناك اعترافات من أن فرق المراقبين أيضا بحاجة إلى التدريب وحتى تستطيع أن تكمل مهمتها.
الحقيقة هناك تطورات تلاحقت، هناك تمديد الآن لبعثة المراقبين على اعتبار أن كما قال الدابي عملية المراقبة تحتاج إلى شهور وربما إلى سنين حسب الظروف. ما رأيه؟ أعتقد أن هذا كلام يعني ينافي الحقيقة، لأن المراقبين هم إطارات معروفين في دولهم، لديهم مكانتهم ولديهم تجاربهم الخاصة. أنت ما هي خلفيتك؟ عسكرية؟ أنا لدي خلفية عسكرية ولدي خلفية حقوقية ولدي خلفية ككاتب ولدي مؤلفات وكذا وكذا. أنا أقول لك شيء على أن المراقبين لديهم تجربة. المشكلة أنه كيف يمكن استمرار عمل المراقب والرصاص لا يتوقف؟ كيف يمكن عمل المراقب أن تراقب نظام وهو يستعمل كل وسائل لتضليلنا من تغيير أسماء الشوارع؟ إذا مشينا إلى مكان يتم جلب شرطة على أساس أنهم مدنيون يتظاهرون لصالح نظام الأسد، وهم في الأصل يحملون أسلحة لكي يمنعوا المعارضة أن لا تصل إلينا. إذا أردنا أن نصل إلى مكان ساخن يتم إطلاق النار علينا وتخويفنا، أيضا زرع الإشاعات بأنه سيتم اختطافنا إذا ذهبنا إلى أماكن معارضة. كل هذه الأمور عملها النظام من أجل ربح الوقت ومن أجل إغراقنا في مشاكل هاشمية لا علاقة لها بالبروتوكول أصلا. ولكن شاهدناكم على الشاشة أنتم تتحدثون عبر يعني مقتطفات من الإنترنت، تتحدثون إلى أناس ويتكلمون إليكم بكل أريحية عن مشاكلهم، وبعد ذلك كنا نتحدث إليهم ويقول لم يتعرضوا للمضايقات. لا، هذا ظهرت هذه الفيديوهات في منطقة باب عمر، وهي منطقة لا تستطيع السلطة أن تدخلها لأنها محمية من طرف الجيش الحر، وكل المواطنين هناك واقفين مع الجيش الحر. السلطة لا تدخلها، لذلك الناس وهؤلاء الذين يتكلمون إلينا أتحداهم أن يغادروا إلى أي مكان آخر، فهم يعيشون محاصرين في منطقة باب عمر فقط، هؤلاء الذين يظهرون بوجوههم العارية. أما المناطق الأخرى التي تدخلها الدبابات ويدخلها العسكر لا يمكن هؤلاء أن يقتربوا منا، لأننا لا نستطيع حمايتهم أبدا، ولا لدينا أي أدنى سلطة سواء معنوية أو حتى قيمة لدى النظام أصلا. كتبت على الفيسبوك من سوريا نفسها، لماذا خطأت؟ لأنني خلاص بلغت السيل الزبا، ويعني شاهدت الباطل، شاهدت الكذب، شاهدت البهتان، شاهدت الجثث، شاهدت ما لا يمكن أن أصمت عليه. لذلك رأيت أن أتكلم وأنا في الداخل، حتى ليس من الرجولة أن أخرج وأتكلم وأنا في الخارج، فأعلنت موقفي هناك وجمدت عملي في اللجنة وأنا هناك. وتعرضت طبعا إلى كثير من المضايقات وحتى محاولة اغتيال تعرضنا لها أمس. أطلق علينا الرصاص بطريقة متعمدة، لأن الذهاب من حمص إلى دمشق لا يأتي على هذا الطريق، لكن أخذونا على هذا الطريق عن طريق خطة مبيتة مسبقا. نشكرك أنور مالك من بعثة المراقبين العرب المنسحب إذن قبل 4 أيام، واللي أتى اليوم فقط من سوريا. شكرا لك.